كل مرة بقول هالمرة رح تزبط، بس كل ما بطلع درجة الحياة بتنزلني درجتين. Yeah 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 yeah، كل ما اقول رح اصمد وبلش من جديد، بسكر باب غرفتي وبخطط عشي مفيد. بتجمع قرش فوق قرش وبقول هاد الرصيد، بس اول ما يكبر شوي بيطلع خازوق جديد. مرة مرض بالبيت، مرة فاتورة نار، مرة جار زاد، ومرة سيارة بدها تصليح كبار. كنت عامل حساباتي وماشي على السطر المستقيم، بس الدنيا كل شوي بتغير لي التقويم. وين الحلم كل ما يقرب بيرجع بعيد. لا تترك ايدك، بكرة يمكن يخلق فجر جديد. ليش كل ما بدي اعمل جمعية يطير كل التعب؟ ليش كل ما لما بلغ بيجيني ألف سبب؟ لا لا لا، لا تكسر حلمك، لا تستسلم، بكرة الشمس بترجع تلمع. يا ترى العيب براسي ولا بالزمن التعبان؟ ولا نحن خلقنا بهالدنيا خسرانين من زمان؟ ليش كل ما بلش مشروع الدنيا توقف بوجهي؟ كل باب بيفتح شوي بينسكر قبل ما فوت عليه. Yeah yeah، بكتب ألف هدف وبحلف هالمرة غير، ما عاد ضيع وقتي ولا دقيقة بتطير. بدي ابني مستقبلي بإيدي مو بالحكي، تعبت عيش العمر ناطر فرج يحكي. بس رفقاتي مديونين واهلي بدون سند، قلبي ما بيعرف يقول لا لو كنت انا انهد. بين الطيبة والزيادة في شعرة بتنقطع، وباخر الشهر برجع من الصفر ببتدي طلع. كل ما بدي اشتري عدة وافتح باب رزق جديد، بتطلع قصة فجأة بترجعني من جديد. بين الغلا والفواتير والحلم اللي عم يضيع، صرت اسأل حالي انا الغلط ولا هالواقع الوجيع؟ ليش كل ما بدي اعمل جمعية يطير كل التعب؟ ليش كل ما لما بلغ بيجيني ألف سبب؟ لا تكسر حلمك، لا تستسلم، بكرة الشمس بترجع تلمع. يا ترى العيب براسي ولا بالزمن التعبان؟ ولا نحن خلقنا بهالدنيا خسرانين من زمان؟ ليش كل ما بلش مشروع الدنيا توقف بوجهي؟ كل باب بيفتح شوي بينسكر قبل ما فوت عليه. Yeah yeah، يمكن مستعجل شوي ودي اوصل بسرعة، يمكن ببني احلامي قبل ما احضر الارضية. يمكن لازم خطوة وراها خطوة صغيرة، مو كل جبل بينطلع بقفزة قصيرة. بس كمان الظروف مو تاركة حدا يعيش، غلا وهم وضغط وكل يوم قصة جديدة. كأنه حلم الفقير لازم يضل مؤجل، كل ما يقرب شوي يرجع عمره يتأجل. بس والله ما رح وقف لو تعبت ألف مرة، رح ابني حجر فوق حجر ولو الدنيا كانت مرة. يمكن اليوم خسرت بس بكرة إلي الدور، وما رح ضل واقف قدام نفس السور. إذا وقعت قوم من جديد، إذا ضاع حلمك لا تقول بعيد. يمكن بكرة يفتح باب، يمكن بكرة يخلق عيد. ليش كل ما بدي أعمل جمعية يطير كل التعب؟ ليش كل ما لما بلغ بيجيني ألف سبب؟ قوم وكفي، لا تستسلم، بعد الليل الشمس بتطلع. لا راسي ولا ظروفي، اليوم وقت التغيير. يمكن الطريق طويل بس مو مكتوب ضل فتير. لو اجاني ألف خازمه ما راح اقول انتهيت. كل مرة بوقع فيها برجع أقوى من يلي بديت.